بالنسبة للافتتاح اللي غيكون مبلب ان شاء الله نهار الخميس بمدينة ايمينتانوت، اكبر افتتاح. شوفوا لي هاد الروينه ان شاء الله نهار الخميس مورا العصر، البلباله والروينه غتنوض في ايمينتانوت اقليم شيشاوه. ومرحبا بكاع الحباب والصحاب والخوت، جاو مرحبا. كبرتوا بيا في الافتتاح الاول، غنكبر بخوتي. شوف اللي عنده واللي ما عندوش يجي مرحبا به. ماشي تتم الصالحات. واخيرا le point de vente، المحل ديالنا، ال magasin ديالنا اللي غتحل في اقليم شيشاوه في مدينة ايمينتانوت. واجدة الحمد لله، يعني ما بقى لنا والو الافتتاحات، بقاو لنا شي لعيبات خفاف ويكون البلباله. اسمع ليا غنعطيكم فكرة على الاثمنه اللي غيداروا. قلت لكم اثمنه غيداروا لاول مرة في المغرب بالضبط في ايمينتانوت. شوف هذا الحب ديال ايمينتانوت، غندير لكم البلباله. اسمع ليا غنبدا لك. نعم سيدي، عندي لك تيشيرت غنعطيك 3 170 درهم، 3 ب 100 درهم، 3 تيشيرتات غنعطيهم لك ب 100 درهم. اسمع ليا اجي عندي اخويا، اسمع ليا التيشيرت ال oversize اللي كيدير 120 130 غنعطيك هذا الفاص كامل 69 درهم. بالباله والروينه. اسمع لي غنعطيك شوية شوية من الحاجة. اسمع لي اجي عندي شوميز، انا قلت برد لي راه مع السيفه الصيف 1000 ريال 49 درهم. انا شوميز اللي دايرة 100 درهم 130 1000 ريال. لاول مرة هاد الاثمنه غيداروا بالضبط في مدينة ايمينتانوت. تسمع ليا عندك لاله وليد باغا تلبسيه، انتيا باغا تلبسي، اسمعي لي جبت لك احسن ما كاين واجود ما كاين. هذا هو اول point de vente ديالنا اللي غيجمع ما بين الملابس الرجاليه والاطفال وحتى النساء. وكاينه مفاجاة اخرى اللي هي سكاي بلاك، حتى هي غيكون الافتتاح ديالها في وسط من المحل اللي هو حتى هو ديالنا، غيكون احسن افتتاح. سكاي بلاك كتبيع العطور. اجي عليا نعم سيدي. لالا مولاتي هانا طلي ليا في راسك الزين واللباسي واشي. بشحال كيبيعوها؟ 170 180 غنعطيها لك ب 99 درهم. اسمع ليا والله حتى غنطلع في الصغير والكبير كلشي. اسمع ليا الغني والفقير. اسمع ليا لالا استاذه عندنا حفظ ديالك كلشي 99 درهم، كلشي 100 درهم لاول مرة في المغرب. يعني اسمع ليا اي واحد باغي يطلع ليا في المدام مرحبا، في الوليدات مرحبا. اسمع ليا انا هادي دوزناها في المحل عندنا بشحال؟ درنا لها 120 درهم 130. كاينه كسيوات وكاينين deux pièces بحال هكا 29 درهم. اسمع ليا بغيت maximum ديال ال partage، ال maximum ديال les commentaires غنقراهم كاملين وغنجاوبكم كاملين حبا للناس ديال ايمينتانوت. شوف راه كاع les points de vente ديالنا عزاز اللهم بارك، ولكن ايمينتانوت غنديرو فيها البلبال. هذا 29 درهم. هادي دايرة شحال دايرة جملة؟ دايرة 90 درهم جملة، 29 درهم. هادي جبناها داك ماشي داك العواشر العيد الصغير، خدمنا بها بالعيد الصغير كتباع ب 110 120 29 درهم. الناس ديال ايمينتانوت تجي الاشكال والانواع ديال 170 ديال 180 ديال 150. هانتا السروال ديال 170 درهم. كلشي هادشي جمعتو لكم باش ندير ليه شحال؟ 99 درهم. اسمع لي الله يرحم لكم الوالدين، هاد الاثمنه باش يستافدوا منهم الناس. علاش كاين اللي غيجي يهز هادشي غيبيع جملة، ولكن الاخوان le maximum ديال ال pièces تقدر تستافد منها جوج حتى ثلاثة. اللي بغى خمسة راه ما يمكنش يستافد منهم، 10 راه ما يمكنش يستافد منهم. jean short ديال الجين اسمع ليا بشحال؟ 130 لا 140 150 90 درهم. ماشي عندي اخويا. اسمع ليا البجاق الصغار الوليدات الصغار، انا نعطيك حطه كاملة بالسبرجيله ديالها، غنوريك من بعد السبرجيله ديالها. يعني كتجينا نعم سيدي بالتيشيرت، كتجينا بالشورت، وكتجينا البيسه ديالها نعم سيدي هكا. يعني فيها بزاف ديال الموديلات كاملة بالسبرجيله ديالها ب 500 400 درهم. شحال غنديروا ليها؟ غنديروا ليها 199 درهم. راه غنرجعوا للبلاد. 199 شنو فيها خطابه؟ فيها سبرجيله وفيها تيشيرت وفيها سروال. اجي عندي اخويا، اجي عندي. شوف سيوات الصباغ بغيت الله ليا نعم سيدي في الوليدات في المدام. هذا هو المحل اللي غيدير البلباله. اسمع ليا غادي شحال غنديروا ليها؟ 170 180. حنا فين كاينين؟ فاش كنا انا فين كنتو نتوما؟ 100 درهم. ماشي عندي اخويا. اجي نشوفوا localisation اللي كيقلبوا عليها الناس واللي كيسولوني عليها بزاف ديال الناس. شوف المليح نعم سيدي، اي شوف البلباله في جميع les catégories ديال الملابس. هاد الحطه اللي لابسه انا راه ديالنا من المحل عندنا. عند بولو ها هو راه كاين، عندك السروال ها هو راه كاين احسن ثمن. علاش ديال localisation ديالنا الغنية. بالنسبة لل localisation ديالنا انا راه ما مخالطش الدراري بزاف في مينتانوت. تسمع لي غنعطيكم بام اللي يلاه حل جديد حداكم هنايا. هاد الزنقة سميتها الاخ الشارع اللي في زوران، إزوران الاخوان، شارع إزوران الاخوان بالضبط حدا بيم واحد اللي ديال مراكش الدخلة ديال ايمينتانوت، بيم واحد اللي كاين الدراري في ايمينتانوت. تا هو حنا راه جينا حداه. حمام النساء هو هذاك. انا الدخلة اللي كتخرج داك هو التوجور اللي كتخرجك l'autoroute، هي اللي كتخرجك l'autoroute. يعني حنا باقيين الدراري في اطار تنظيمات المحل، باقي لنا اللوغو ما واش. اجي عندي المحل تبارك الله اللهم بارك. localisation الا ما كانتش باينة الاخوان نعاود عليكم ان شاء الله. راه يلاه بدينا في الفيديو ديالنا، ان شاء الله غيكونوا بزاف ديال الفيديوهات، باقيين الاصلاحات، باقيين الدراري ما سالاوش، باقي بزاف ديال الحوايج. المفاجاة الكبرى هي هادي ثاني اللي غنديروا ليها 29 درهم. انا لالا انا غتلبسي لي احسن ما كاين في الكاندورات في هاد العويشرات. لالا الله ليا في البنية، الله ليا في البنية. لالا انا اسمعني شوف تبارك الله، شوف قوينديرات كي دايرين، خفاف على القلب وخفاف على الجيب. غتجي انت والمدام والوليدات وغتكساو كاملين ب 700 درهم. فيك النعنه فيك نتوما. مرحبا بكم ونخليكم مع فيديو اخر ان شاء الله. باقي المفاجات، هادشي راه شوية من بزاف. الله ليا في راسكم.